كان ابن ادم. ابو هاشم الغالي، الف تحية الى ابو حيدر، وحيا الله ابو حيدر، العيون ابو حيدر الغالي. كان ابن ادم لما يسافر، لما يهاجر، ما يخلي كل شي وراه. كان ابن ادم لما يهاجر، لما يسافر، ما يهتم شي يخلي وراه. حيا الله ابو العريس، وحيا الله عريسنا سجاد الغالي، وحيا الله ابو حيدر، والعيون اهل الرمادي وزلام الرمادي اكيد على الراس، كل اهل الرمادي اكيد الحاضرين على راسي. والف تحية لابو علاء. حيا الله الرمادي واهلها، العيون الرمادي. الله الله. اي كان ابن ادم لما يهاجر، لما يسافر، ما يهتم شي يخلي وراه. او كان ابن ادم، او كان ابن ادم ما عنده كل حد قل له لا تهتم احنا هنا. يمكن خلصت ذيك الدنيا، يمكن خلصت ذيك الدنيا وجينا لدنياكم ولا. يمكن خلصت ذيك الدنيا، الدنيا الدنيا الدنيا، أو جينا لدنياكم ولا. الله يطيح حظ اليانا، كون يطيح حظ اليانا، من كل 100 تلقى لك واحد تنخاف. الله يطيح حظ اليانا دينيانا، من كل 100، من كل 100 تلقى لك واحد تنخاع. عبودي حيا الله احمد العبيد الغالي، لعيونك اجمل تحية حماله حبيبي. حيا الله عبود وعز عبود، وحيا الله عصام القمراوي. التحية للشيخ ابو علاء جنابي، وحيا الله. ابو علاء جنابي العيون اللي بغياب اكيد. وتحية لابو سعد، وحيا الله شيخنا الغالي. يا ويلي الف تحية هاي من الهيب لعيون عريسنا الغالي سجاد، خوال العريس اكيد، عمام العريس ابو سعد جنابي، احلى شيخنا الغالي، لعيون ابو وسام الغالي، لعيون ابو علاء الغالي، ابو علاء المرشدي، لعيون ابو حيدر مرشد اكيد الغالي، لعيون الشعلة واهلها اكيد، شعله وزلام الشعلة، لعيون علاء الغالي، وحي الله علاء. هاي من الهيب لعيون الجنابيين اكيد، يعني خوالي وتاج الراس وعقال الراس، اكيد الغالين عقال الراس.